طول ما راسي شم الهوا ببقى اكيد الحساد، كل ما زاد كده هم بستمر وازيد في العناد، وارفع رايتي واقول ببقى انا الوحش الجلاد، ما همني مين كان قدامي ولو كان اقوى اتحاد، بديت هجومي بعد سكوتي وجلدي بيكون عمومي لخاني يسقط، شوفوني اجلده بصوتي 1 2 3 اخت صوت عندي بدري على امك بدري، طول ما راسنا شم الهوا راح نفتح خرقك يا الخير يمين وحلفته اللي تحرش بلعن امه وادعس فمه ورشب دمه واجيه في حلمه وعلى ما فاهم شلون يعدي الجلادين، وحنا دومنا في القمة. يا ابو شنب وش رايك في شفرة جليت؟ هل تهذب هالشنب اللي من طوله اتعزيت وطيروك؟ تراني لسه ما بديت، لا تلوم ولا تعاتب انت اللي غلط وتعديت، بالمختصر المفيد بتكلم بكل صراحة، وطيروك بتذكر باللي زايد ضباحة، وهذا خروطي كل الحين انت جالس تقوله، هل هذا مستواك يلي تدعي الفحولة؟ دام انك تبيها حرب اوكي يلا قدام الاعدام تكسير تفجير ودعس عيال الحرام، هذه الاصول والقواعد اللي احنا نمشي عليها، نفتح عليك برشنب وما نعطيها اي اهتمام، شديت الوتر وطلع الصوت دقت على سقطك لحن الموت خلص السكوت وفات الفوت سبك لبلادي ما راح يفوت، والله عجب قلة هدب ابو شنب مني اقترب يبي يتحدى بل عنده تستقبل ردي ماني حتى حنا نشعل لها وما نهتم مرة ارتاح لما يسمع شنبك في الدم ها لا هادي تفصف علينا ها ابو شنب طح بيدينا، تونا حنا بينا ما انتهينا من الجلد بس اختي يجي بيت وادفن جنبها في الارض، راح اقرك انا نفسك خذ مني هذا الوعد قوتي دوق احترامك لا نفر، في فرق بين العش نفسه نفس الناب وشرف كذاب وملاحظ نوع جديد في الساعة يسموه شنبيلك حاب، اللي هو نبي تفوتك اللي حده قامض، لو افضي على شنب بخليه يتصاقط يو فوق الهيامة ولا منحت اسمي فوجك واخلي لك العلام، شوفني جد بجلد من حات الشنب اللي كلها زيت اديته وما انتهيت شنبك انا الراحة معيه. اول شيء قدس امك يا كويتي روك يا ابن القحبة، ما عاش من يغلط على بلادي. ثاني شيء يا ابو شنب لم بصورتك ولا اجي امسح بكرامتكم بلاط قسم التحديات